ሰላም ክቡራትን ፍትዋትን ቤተሰብ ዳአማት ሚዲያ እዚ ዳአማት ሚዲያ እዩ ንመደብና ላይክ ሼር ናገበርኩም ክትከታተሉ እናዓደምና ነዚ ቻናል ሓደሽ ዝኾንኩም ድማ ሰብስክራይብ በመግባር ቤተሰብና ሁኑ። ሕዚ ሰበር ዜና ተሰሚዕሎ ነባኹም ከብሎ ክሳብ ፍጻመት መደብ ምሳና ክጸንሑ ዕድመና እዩ። أتي سبر زينا بزعبا مئسار جنرال قعش قبرة زملكت حابريتا يوم جنرال قعش قبرة مسحرا مريت ركب سلازفاز أمام أبك أيدي كمزو عالم بجنرال فسها مانجوس زمن راح بيرو سلام ستان تقراين علاو غيرو اللوم جنرال قعش قبرة تأثيرو زبل ورا ناتوغاوحة زو على خينم حزي بجنرال فسها مانجوس زمن راح بيروز أطتا تقراي علاو غيرو اللوم اتمغلز دما كامزي يبل ناباخم كنبلوم لعلي حق سرعة المخوان أي كأهل تنكار سراويتنا نمحلاون زتوهابو تلأخو ببقعة المفزامن سراويتنا لا يشتسريتون حادنتون نحلون إنات معرارين أب كوينات يقون أب سلام أب بيتي عوتات إنا مزقابا مسنحو يفلات بزي أنفتزين ناي ديسيبلينن ناي حقت إحساتن زفتصمو أبلات بحقن إنا تحاتتون إنا تأرمون أبوانا تلأخوهم كعسلو بقصالنت زكايت مدب مسارت زقبرام ألتاوي هنسات ناي سراوي تقراي لومود سراح يوم حاد أمرار حسراويت كل سب أب قدم حقي معرم خوانو رسعومن ناي سراويت متحدر دنبي إحيسومن أب زيد لي ناي ديسيبلينن حقن إحسات بدفرت زي ساتفو مهلاوم تافاليتو زفصم وزلو جيجاتات كأرمو نزتقابرنهم صعرن مخرن كسومعو سلازي كأنوم بزفصم وصحتات بحقي ناي محتات حلافنات زلو وتكال قدام كسارن بحقي كرئن وسينلهم اتوم ترغاغامي زيتفصمو صحتات قدامي أحدثات وشتاو السلام كسئنان أب منغو تغادلاين أمرارحوون متأممان كيهلون مسرح كالأي نودعويز أغامات بمملاس سراوتنا كيسلتنن نلأخو كيدالون عنك في ترام متصواتن مسشفاتو علاو ركب بمفتار حيل سب بمملمال شفت النت ناي مبرزة تقبار مفصام سالساي أب كتماتات عمسن أجرجرن نكلعل نزي مسارح زخون السبات أب مبجالن مودابن تجبرات موفر زبلو خينم እዚኦም ድማ ንመማሓደሪ ደንብ ሰራዊትና በመጽራር ዘፈጸሙ ዘለው መስምዃኖም ተሓታትነት ንምርግጋጽን ሕግን ስርዓትን ንምኽባርን እንትበሃል ሕግ ምኽባር ድማ ካብ ውሽጥና ክጅምር ዝግብኦን ስለዝኾነ ኣብ ዝኾነ ብርኪ ኣመራርሓ ይሃሉ በዘይ ኣፈላላይ ብቐጻልነት ዝትግበርን እዩ ክኸውን ስለዚ ዝኾነ ሰብ ነፃ እዩ ዝበሃል ካብዚ መሰል ተግባራት ብሕጊ ተጻርዩ ንጹህ ምዃኑ እንተረጋገጽ ጥራሕ እዩ ብምዃኑ ድማ ነዚ ውሳነን ኣተግባብሩኡን ዘዕንቅፍ ዝኾነ ይኹን ውልቀ ሰብ ጉጅለ ወይ ኣካል እንተሃልዩ ከም ዘይንዕገስ እናገለጽና ኣብ ተመሳሳሊ ጥፍኣት ኣሎ እዩ ተባሂሉ ኣብ ዝጥርጥር ወገን ሕጊ ናይ ምኽባር ስራሕትና ተጠናኺሩ ከም ዝቕጽል ንመላእ ህዝብናን ሰራዊትናን ከነፍልጥ ንፈቱም ቢሮ ሰላምን ጸጥታን ትግራይ ዕለት 9 ወርሒ 2018 ዓመተ ምህረት መቐለም فتواتن كبراتن بيتسب دعمات ميديا جنرال قعش قبرة أب قيدي كمزو على يوم أزي مجلسي زرقاقص زلوم سلازي اتوم كالوت مس جنرال قعش قبرة قيلم بسراوي تقرايز توهابا وسالة تقاربهم كاب حلاف النتوم تأجدهم زصنحو كلهم مالتون نبعل واللقام كبدن كالوتن أب قيدي كمزو عليهم تفلت زلهم سلازي جنرال قعش قبرة بقلسي أب قيدي موعلوم تفلت لهم
بخلق زينا دما لما أنت بركت زبالو تجارو تأثيرهم لهم أب أديس أبان أب تجراين زتفلالي وجدات تأثيرهم لهم حزي زورا خبلا يحابرتا زملاختهم أب أديس أبا كم استأثر زجلس اللزلهم كحد جازت إنيا تجراويهم زي بحر نجاسي بزبل ناي فيسبوك شمو زفلت تجراوي أب أديس أبا تأثير لهم مخدات ما أصورتو كساب حزي أي تفلت أنزلهم زيادة حبريتا نمركاب إن جبرو صعري ونأتنا خيرنا قصيرنا لنا بزبلة بقصالي نباخم كنا بلوئنا بزعبا مأسار جنرال قوعش جبرم أبزي أب محبرو ميديام من ساعات يقاوح زنبرا بزعبا مأسار جنرال قوعش جبرم حق النت زلو يزمسل حقي مخانو ترقاقي صلهم بمسارة حزي بيرو سلامن صدتان زوصو مجلس دمم شم أمرارحا سراوت ولاقوا أي صراح قابل الحقي سراوت زي تختلو أمرارحا يخون كالي حقي كخبر يجبا كابزب المجلسي أبتو قداي قال نجر كم زلقيو مردع زكال سلازي جنرال قوعش قبرون أب تحتك أيدي موعانو حاجة مرقا قصي مخوانو يتفليس زلهم كان أوت أززتي بفلاي دمام سراو التقاج وصنو وصانا أين قبلن لعلي كورز بهارو قجل لأيام وصينام وبمبال تقايمهم كابتي زنبرهم سلطان تأقيدهم زنحو أني بعال جنرال كبدا فقادون كم دما ولجان كان أوتن أب أيدين موعلون من قصاص تجميرو كم زل يوم تفليت زلهم بجنرال فسا مانجوس زمراح بيرو سلام من صدتان تجراي دارجا فرقليتي مبال زكال كم سيطان فرقليتي مجلسي أوصيلهم اتمجلسون جنرال قوعش قبران كان أوتن أب تحتك أيدي موعلهم مرقاقز يو كبلو يوم بزحات وغنات زقلت زلهم سلازي اتي بجنرال فسا مانجوس زمراح بيرو أوصي وزلهم مجلسي نتم نبر أزز تسراوي تجراي أب أيدي موعل كأسئلو خمزل يو زقلت زلهم أتخلي بتاع مزقرم من دجنا خلي حد سبر زينا بس إحنا الله هذه سبز سأل سب بزبل عب محبرة مجاز فلات مالتون برهانة استبهرم تجراوي نتأفي محبرة مجا كم دمام أبال أمر راحات صندو مخالو زفلات زي اللي فعتي تسفا ويدما سبز سأل سب كم دمام بتخكل ياشو مدما برهانة زبهال أب أيدي كمزو على تفريط اللهم سبز سأل سب بزبل كسر سمو زفلات برهانة جورا جرجس تشعة تطري كل تشحن عسر تشمنت الأمة مرات أب كتماشرة أب تحتك أيدي مو علو تفريط اللهم سلازي كلهم وجنات أب أدي سابا يخن أب تجري تأثيرهم زلوا بسلام كوسو تمريتنا أيوم نبرات جنرالات تجري هزبن بمن سين تقبل لتزلوهم أزستي سراو تجري زنبرون جحرون بزنبرون أفرلاي تجليلهم زنحو جانوون بهتوس كفتحو يوم ركت زبر وجن زجلت زلهم أتوم نتأفت محبرة ميديا بفلاي دمام اتحاد بحر نجاسي تبايلو زفلت بمحبرة ميديا شمو أب أديس أبام فولي شمو سميت استوالة استأثرن كمودما أب تجري أب كتماشرم سبز سأل سب بزبل زفلت ويدما برهنا جبر جرجس زبال نتأف محبرة ميديا كلتي أمن كالوت اتم حزي تأثيرهم مخانم ترغبيس زلهم أزستي سراو تجري زنبرو قدام قبل تأجيدهم زلهم أزستن بهطوط من قصة تجري كفتحهم يوم بركت زبلو بتعامي بزحات وجنات صاوعت النقل وزركبون كالي سبر دما تسمع لهم أبولك أيت زلهم بمنقستي أمحرا زتت عيشة زي حقاوي من محدار كفرس مخانو تجري زلهم كاب معرب تبعي استمزابل هزبنا دارجا لخبابي حمشت عمت أب كيندا أب صحينا أب قرن يزنبر زلهم التي ورا زخوله سرعات بمنقست أبي أحمدن بمنقست أمحران أب معرب تقرأي تتعيشو زنبرم ناي ولك أيت من محدار زبهالون كفرس ملوء سمو معكم استقابر يتفريط زلهم بريزيدنت نبر قزياو من محدار تقرأي أيت جيتاكي ردام ناب حمورا ترقاقا مزخونا قوعزو غيرئيوم ناب معرب تقرأي ترقاقا مزخونا
ዑደቱን አካይዱ እዩ ስለዚ ትማሊ ቅድሚ ክልተ ሰለስተ መዓልቲ ድማ ምስ አምባሳደር አሜሪካ አብ ኢትዮጵያ ማሲንጋ በመኳን ናብ ምዕራብ ትግራይ ገይሹ መንባሩ አይተ ጌታቸው ረዳ ዝፍለጥ እዩ ድሕርቲ ዝተገበረ ዑደት ድማ በአምባሳደር አሜሪካ አብ ኢትዮጵያ ዝወፀ መግለጽ ነይሩ ህዝቢ ሕሞራ አብ ከቢድ ስቃይን መከራን አሎ ስለዚ መፍትሒ ክግበረሉ ከም ዘለዎ ገሊጾም ነይሮም ቶም አምባሳደር ጌታቸው ድማ ድሕርቲ ዑደት ሪፖርተር ዝሃቦ ቃል እንታይ ዝብል አብ ወልቃይት ዘሎ ምምሕዳር ንኽፈርስ ሙሉእ ስምምዕ ከም ዝተገበረ እዩ ገሊጹ ዘሎ ስለዚ አብ ምዕራብ ትግራይ ዘሎ ኩነታት እውን ናብ ካልእ ምስቅልቅል ከምርሕ ከም ዝኽእል እዩ እናተገለጸ ዝርከብ ፍትዋትን ክቡራትን ቤተሰብ ዳኣማት ሚድያ ብቀጻሊ ብኻሊእ ሓበሬታ ንረኸብ ኢና ክሳብ ሽዑ ሰላምን ጥዕናን ተመኒና